السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادا ندير معكم هاد الصابلي ديال العيد بهاد العجينه اللي كتجي زوينه بزاف وهشيشه. نبداو بالمقادير. العجينه ديال الصابلي نحتاجو نص كيلو ديال الزبده وشويه ديال الملح وزوج ساشيات ديال الفانيلا، 4 ديال البيضات وكاس عامر وكاس ونص ديال الزيت وجوج كيسان ديال السكر كلاصي ودقيق على حسب الخليط. غناخد كسريه وندير فيها الزبده ديالي ونبدا نعجنها. من الاحسن ما ندوبوهاش فوق العافيه، غير تعجن باليد مزيان باش ينجح معكم الصابلي. ندلكها مزيان ومن بعد نبدا نضيف لها الزيت ونعجنو حتى هو معاها. ونزيد دابا الزبده والزيت، نزيد لهم سكر كلاصي، نبدا نعجنهم مزيان حتى يتخدم هذاك السكر في وسط الزبده والزيت. خصهم يتدلكوا مزيان حتى ينسجموا مع بعضياتهم. ونزيد للخليط ديالي زوج ساشيات ديال الفانيلا ونخلط الخليط ديالي مزيان حتى يدخلوا هذوك الفانيات في الزبده والزيت. ودابا نضيف 4 ديال البيضات للعجين ديال الزبده ونبدا نخلط كلشي مزيان حتى يدخل البيض في باقي المكونات الاخرين. خاص كلشي يتخدم مزيان. عاد نضيف لهم داك ساعه دقيق. من بعد ما دخلت البيض في العجينه ديال الزبده ونسجموا كاع العناصر مع بعضياتهم، غنبدا نزيد الدقيق شوي بشوي حتى تجمع لي العجينه ديالي. ما نضيفش كلشي دقه واحده، غير على حساب الدقيق اللي غيخلط لينا. نعاود نضيف شويه اخر ونبدا نجمع ونعاود ثاني نضيف الدقيق ونبدا نخلط مزيان. وهي العجينه ديالي من بعد ما جمعتها. تقدروا ديروا غير نص ديال المقادير الا ما بغيتوش كميه كثيره. من بعد ما ارتاحت لي العجينه ديالي تقريبا واحد نص ساعه، غادا نبدا نسرح فيها بالمدلك باش نبدا نشكل بها شكيلات بالمطبع. دابا من بعد ما سرحت العجينه ديالي غناخذ هاد المطابعات ونبدا نطبع على هذا الشكل هذا. تقدروا ديروا العجينه غليظه الا ما بغينش تلصقوهم، ولا كنتو غتلصقوهم ديروا عجينه رقيقه. تقدروا ديروا حتى هذا المطبع الدائري ولا شي دائره عندكم، شي مطبع فيه شكل ديال دائره كيجي زوين بزاف بزاف. حتى هو تقدروا ديروا فيه بزاف ديال الشكيلات. من بعد ما شكلت العجينه ديال الصابلي ديالي ودرتها طيب، ناخذ كاسرونه وندير فيها العسل ونضيف ليه قطع ديال الشكلاط بيض وندوبهم مع بعضياتهم فوق نار مهيله وبدا نلصق بهم الصابلي ديالي. من بعد ما ذوبت العسل مع الشكلاط غنبدا نلصق هاد المربعات ديالي وحده مع وحده، ندير لهم على هذا الشكل هكا. شويه ديال العسل مع الشكلاط الوسط، نلصق الثانيه معاها. غناخذ واحده اخرى وندير لها حتى هي نفس الطريقه، العسل والشكلاط واللصق. الثالثه حتى هي نكملهم كاملين. دابا غنبدا ندهن الوجه ديال المربعات اللي لصقت بنفس الخليط اللي لصقت به الوسط.
وغنبدا ندير على الوجه اللوز ايفيلي اولا كاوكاو ايفيلي على حساب كل واحد وشنو كيتوفر عنده. تقدروا ديروا حتى الشكلاط، هذا كيبقى غير اقتراح من عندي. كل واحد هو الذوق ديالو. هنايا ندوزو للشكل الثاني اللي حضرت ليه من قبل الشكلاط اللي ذوبته في حمام مريم. غنبدا نغطس الشكل ديالي في وسط الشكلاط ونحطو فوق هاد الشبيكه باش يتسقطر. تقدروا تستعملوا شبكه ديال الفران ولا ديال الشوايه، تحطوه بهذه الطريقه. ندوز عاوتاني الثانيه، نهزها بفرشيطه معلقه، نبدا نحطها. ندوز دابا عاوتاني صوب الاخرى. نبقى بهذه الطريقه حتى نكملهم كاملين. ودابا من بعد ما درت كاع الصابلي يتسقطر، غادا نشدو وندير من فوق منه هكا اللوز ايفيلي، نديرو في هذاك الطرف الفوقاني، تيعطي هكا هاد المنظر زوين. تقدروا تحمروه، تقدروا ديروا حتى كاوكاو هكا ولا كاوكاو مهرشن وديروا بنفس الطريقه اللي بغيتو على حساب متوفر. كملت الصابلي ديالي كله هكا بنفس الطريقه. هنايا الشكل الثالث، غادا ناخذ هذاك الشكل ديال الدائره وغادا ندير ليه العسل وشكلاط اللي ذوبت من قبل، وغادا نلصق فيه هذا الشكلاط هذا اللي ذوبت ودرته في القوالب ديال البلاستيك، خليته حتى تجمد في الفريغو. وندير ليه شويه ديال كاوكاو مهرشن، ناخذ الثانيه تاهي نديرها نفس الطريقه، نلصق لها شكلاط وندير كاوكاو. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالي من بعد ما درت الشكيلات ديال الشكلاط بردو في الثلاجه. هكا كيجيو. كنتمنى تجربوهم. عيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بصحه جيده. نشوفكم في الفيديو الماجي ان شاء الله.